عمرك سألت نفسك ايه هي اضخم كابوريا على وجه الارض؟ طيب عمرك شفت كابوريا بيقدر يكسر جوز الهند بايده بس؟ جوز الهند اللي احنا كبني ادمين محتاجين شاكوش وسكينة ووجع دماغ علشان بس نقدر نفتحها. الكابوريا دي مش بس بتكسرها، دي كمان بتشيلها وتمشي بيها كأنها لعبة صغيرة. والسؤال هنا، هي الكابوريا دي بتعيش فين؟ وايه القصة بتاعتها؟ وليه في ناس كتير بتتهمها ان هي كانت السبب في واحدة من اشهر حوادث الاختفاء في القرن العشرين؟ عموما خلونا نبدأ، بس في الأول ما تنسوش بقى اللايك والشير والاشتراك في القناة والكلام الجميل ده كله. أنا إسلام سيد ودي قناة صندوق الدنيا. كابوريا جوز الهند يعتبر من أضخم أنواع الكابوريا اللي عاشت على وجه الأرض. حجمه يخلي أي حد يشوفه لأول مرة يفتكر إن هو جاي من عصر الديناصورات، لدرجة إن حجمه بيكون من 4 كيلو لحد 15 كيلو، وطوله لو رجله الاتنين مفرودين ممكن يوصل لحد متر كامل. وأكبر كابوريا اتشافت لحد دلوقتي كان وزنها بيوصل لحد 17 كيلو جرام، والمسافة ما بين الرجلين كان بيوصل لحد متر ونص. يعني لو حطيته جنب طفل صغير تقريبا نفس الحجم أو أكبر شوية. المشهد ده مخيف فعلا. وكمان الكابوريا دي عندها مخالب قوية جدا، لدرجة إن المخلب بس ممكن يكون أكبر من دماغ إنسان. قوتها مش عادية. الأبحاث بتقول إن عضة المخلب بتاعه بتقدر تكسر أي حاجة تقريبا. جوز هند، عظم صغير، وأحيانا لو عظم بالغين، وكمان حتى لو أدوات معدنية. في تجربة اتعملت مرة وحطوا عصاية خشب في المخلب بتاعه، قفل عليها والنتيجة العصاية اتكسرت نصين كأنها عود كبريت بالظبط. وده بيدينا فكرة عن ليه هو بيتلقب أحيانا باللص الليلي، لأنه بيستخدم قوته مش بس للأكل لكن كمان للدفاع عن نفسه، وأحيانا لسرقة حاجات من البشر زي الأواني أو الأدوات بتاعتنا اللي بيلاقيها في معسكرات البشر. لكن عن قصة الزواج بتاعت الكابوريا دي، فهي تعتبر من أغرب القصص الزواج اللي هتسمعها. بالنسبة للكابوريا الحب ما بينهم بيبدأ بمعركة. يعني لما الذكر يشوف الأنثى إن هي جاهزة للتزاوج ما بيحاولش يبهرها أو يقدم ليها الأكل زي ما بقية الحيوانات بتعمل، لأ، هو بيدخل معاها في معركة مباشرة. دي بتبقى صراع قوة. الذكر بيحاول يقلب الأنثى على ظهرها، ولو نجح بيبدأ التزاوج. المشهد ده ممكن يبقى عنيف شوية، لكن بعد ما الزواج بيتم الأنثى بيكون عندها مهمة تانية خالص، وهي إنتاج كمية بيض ضخمة. العدد بيكون مهول، من 50,000 ل 150,000 بيضة في المرة الواحدة. لكن رغم الكمية دي، الحقيقة المؤلمة إن معظم البيض ده مش بيوصل لمرحلة الكابوريا الصغيرة. نسبة قليلة جدا منه اللي بتنجو وسط المخاطر اللي بيواجهها. البيض اللي بيكبر في البحر بعد فترة صغيرة بيرجع للشط مرة تانية علشان يبدأ دورة حياته على الأرض. وهنا تظهر المفارقة، الكابوريا دي بتقضي عمرها كله بعيد عن البحر، ومع كده بتكون بدايته مرتبطة بالمحيط. الكابوريا دي حياته تقريبا شبه ليلية بالكامل. بالنهار بيستخبى في الجحور أو بين الصخور أو حتى لو تحت الأرض علشان يهرب من حرارة الشمس القوية. بيقضي الساعات دي كلها في راحة تامة، وكأنه بيخزن الطاقة بالليل. لكن أول ما الشمس تغيب ويبدأ الليل الدنيا بتتغير. بيخرج من مخبأه وبيبدأ يتمشى يدور على الأكل بتاعه. واللي بيميز الكابوريا دي فعلا إن حاسة الشم عنده قوية جدا، لدرجة إن هو ممكن يشم ريحة الأكل على بعد أكتر من كيلومتر، لأن 40% من دماغه مخصص بس لحاسة الشم. وهو مش بياكل جوز الهند وبس، ده هو بياكل أي حاجة ممكن يلاقيها، فواكه وقع على الأرض، حيوانات ميتة، وأحيانا حتى القمامة اللي الإنسان بيسيبها وراه. والمشهد المثير هنا فعلا إنك ممكن تلاقيه ماشي وهو شايل ثمرة جوز الهند حجمها أكبر من حجمه هو نفسه، وبيسحبها بكل قوة لحد ما يوصل لمكان آمن. ولما نيجي للاسم بتاع كابوريا جوز الهند، الاسم ده مش جاي من فراغ، لأن الكابوريا دي هي الوحيدة اللي في العالم اللي بتقدر تفتح ثمرة جوز الهند بإيده. والعملية دي مش بتكون سهلة أبدا، دي بتاخد وقت طويل منه، وبيستخدم تكتيكات مختلفة علشان يفتح ثمرة جوز الهند. إنه مثلا بيحاول يضغط عليها بمخالبه، أو إن هو يخبطها في صخرة بقوة جدا علشان تتكسر، وأول ما بتتشق يبتدي يضغط عليها جامد جدا بالمخلب بتاعه لحد ما تتفتح. وبعد ما يفتحها يبدأ ياكل القلب الأبيض اللي جواه، واللي بالنسبة ليه مش مجرد أكل لكن مصدر طاقة وغذاء أساسي يساعده يعيش فترات أطول. وثمرة جوز الهند كمان ليها دور تاني مهم في حياته. الأنثى أحيانا بتستخدم القشرة الفاضية كملجأ تحمي فيه البيض بتاعها أو كحماية إضافية لنفسها. يعني جوز الهند بالنسبة له مش مجرد وجبة، ده جزء أساسي من أسلوب حياته وبقائه. لكن الغرابة
مش بس في الحجم أو أسلوب الأكل. الكابوريا ده بيعيش حياته كلها على الأرض وما بيرجعش للبحر غير مرة واحدة بس، لما الأنثى تحط البيض بتاعها. الغريب إن هي لو نزلت تاني المية بعد ما تكبر بسهولة ممكن تغرق، لأن جسمها مش متعود على البحر. والأغرب من كل ده إن هو كمان بيقدر يتسلق الأشجار، وده بيساعده إن هو يوصل للثمار والفواكه الطازة، وساعات كمان ممكن ياخدها من أعشاش الطيور. وبالنسبة للقصص الكتير اللي اتقالت على الكابوريا دي واللي خلت فعلا الناس تخاف منه أكتر، إن في حادثة طيارة أمريكية مشهورة اختفت كان اسمها إيميليا إيرهارت سنة 1937، وفي ناس بتقول إن بقاياها اتاكلت بواسطة أسراب من الكابوريا دي اللي بيعيشوا في جزر المحيط الهادي. بس للعلم لحد النهارده مفيش دليل بيأكد الكلام ده، لكن القصة دي زودت الخوف والغموض من الكابوريا دي، ولسه سمعته كواحد من أكتر الكائنات إثارة للرعب والفضول في العالم مستمرة لحد النهارده. وبكده بتكون خلصت حلقة النهارده، فما تنسوش بقى اللايك والشير والاشتراك في القناة والكلام الجميل ده كله، واستنونا في حلقة جديدة من قناة صندوق الدنيا.